شلونكم، شلون صحتكم؟ اليوم عندنا لعبة Clash Royale. شباب، اليوم موضوعنا شنو؟ التحديث الجديد. شكو ماكو التحديث الجديد؟ شباب، هاي مثل ما تشوفون هذا التحديث الجديد بكلب اللحم، هذا اسطوري، وبعد هواي بطاقات، وهاي جديدة وضاعفوا مال صندوق سحر خارق، ضاعفوه. هسه شباب، خلنا نهجم أحلى هجمة في Clash Royale عالجذب. هسه نطلع جيوش، نطلع هذولي ونهجم وخلنا نشوف. هسه شباب، احنا بمعسكر تدريب، راح نهجم على المدرب الروك، هو مضيف. هسه 10 ونذبله. هسه شباب، وصل 10، صار نذبله ال PK ونذبله هيكل عظم عملاق. خلوني نذبلهم قبل لا يقتلوني يا ابويا حق. لا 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 لا، يلا PK، يلا PK، يلا PK، يلا PK. قتلوني. yes شباب، فزت عليهم تاج، فزت عليهم تاج. بس نذبلهم الفارس. يلا PK، يلا PK، يلا PK، اقتلهم، اقتلهم، اقتلهم اخوي، اخوي، بالسيف، بالسيف. عافية، عافية. واخيرا شباب، فزنا على المدرب بروك. سندس مرة نهجم هجمة ثانية، بس أول شي نبدي جيوش. نختار هذا، نخليه، لا لا، خلينا نبدلها هاي أول وحدة. نختار هذا، نخليه بدال PK، نخلي PK الكبير بدال Valkyrie، ونخلي كوخ الغول وينه؟ نخلي بالون بدال العملاق، ونخلي بعد شنو شباب؟ نخلي شاهر القبر بدال تنين، نخلي هذا بواحد يفيدنا همين بدال، لا لا لا، من هسه شباب نهجم. بسم الله. هسه هم المدرب بروك مرة ثانية مضيف. هسه شباب، صار 10 وذبله، صار 10 وذبله، صار الشباب. هسه نذبله كوخ البربري ونذبله البربري. هسه خنذبله كوخ الغول هنا، ونذبله شاهر القبر. هسه شباب، الصار 10 وأذبله شنو؟ أذبله بالون وال prince. هسه شباب، الصار 10 وأذبله. أخيرا شباب، فزنا، فزنا على المدرب مبروك، تاج، تاج. مبروك. خلينا هذا بنجي هيك العظيم، هذا بالون، هذا بربري أحسن، لا، ال prince، ال prince أحسن منه والله. هسه ذبنا ال prince، بدينا ال prince. أخيرا شباب، فزنا على المدرب مبروك، فزنا على المدرب مبروك. بس ما وهسه نتعارك مرة ثانية، بس أول شي بدي يجي شلون نعوفهم، نبدلهم أحسن، أحسن نخلي. الغضب تعويض الغضب. بداخل القبر. وبعد شو نخلي شباب؟ شو نخلي هسه؟ نخلي راكب الخنزير بدال بارون، نستعمل بارون. هسه شباب نهجم. شباب، هسه المدرب همين نروح مضيف. هسه شباب خسر 10 ونجيب كوخ البربر، كوخ الغور وراكب الخنزير، تعويض الغضب، ثلاثتهم. يا شباب، شوفوا نقبلهم قبل لا يفوزون عليني. زين ربك ذنبي. يلا يلا يلا، هوك، يلا هوك هوك. يلا شباب، فزنا عليكم. هسه نجيب له كوخ البربر ويبين احسن منه، راح يقتلوني. لا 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 بس لا لا. يا شباب، فازوا علي. هسه نجيب له كوخ الغول هنا. هسه شباب نجيب له راكب الخنزير. نجيب له تعويض الغضب. وفزنا التاج الثاني عليه. أوه شباب، خسرنا تاج الثاني. بس شباب خسر 10، صار 10، ونذبله نذبله البيك والبرنس، بس خسر 10. شباب، نذبله البيكة ونذبله البرنس. شباب، نذبله نذبله. وأخيرا شباب فزنا على المدرب مبروك، انتهت المباراة. ندوس موافق، نتعارك مرة ثانية. هسه نتعارك أخير هجمة، بس خلينا نشوف شنو هسه أخير هجمة نتعارك. شنو نخليه؟ نبدي جيوش، نخليه له، والله شنو نخليه له؟ اللي يجمد بدال جيش ال skeleton. وهسه نهجم. هسه شباب انزل له كوخ البربري، بس خلي يصير 10، او ننزل هو كوخ الغول، قصدي البربري، العفو. هسه نذب البربري، ذبينا البربري ونجهز تعويض الغضب. وهسه خسر 10 شباب ونذبله، لا خسر 10 ونذبله. نذبله بيك النوب، نوب راكب الخنزير بيك. وهسه اللي يجمد أحسن منه هنا تجميد. يلا بيك، يلا بيك، لحق أخوي، أخوي لحق. هسه نذبله راكب الخنزير هنا. نذبله والله. أخيرا شباب فزنا على المدرب بروك، انتهت المباراة. شباب لا تنسوا الاشتراك والاعجاب بالقناة وال like وال subscribe، ومع السلامة.